السلام عليكم، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. رجعت لكم بفيديو جديد، فيديو ديال الغديوه ديالنا. ان شاء الله تعجبكم. غندير فيها واحد الدجاج في الفران، كيجي زوين وبنين، واهم هادشي كامل صحي راه في الفران، ما فيه لا ليدام لا حتى شي حاجه. وغادي نشارك معكم واحد شلاضه ديروها للضياف، ديروها لوليداتكم. مهم هي زوينه. هنايا غندير واحد جوج معلقات ديال لاموطارد الخردل كيف ما كتشوفوا. كندير انا الخردل كيعجبني في الدجاج. غنضيف معاهم كذلك واحد المعلقه ديال الزبده، تكون بحراره الغرفه، يعني تكون هذا بحال البوماض. غنزيد واحد المعلقه تقريبا هنايا كيف ما كتشوفوا ديال الخل. انا هنا استعملت الخل ديال الحامض لان ديجا كان عندي. هنا غندير واحد هذا اللب ديال الحامض مصير عندي هنا. كذلك عندي هنا ربيع مقطع، قزبر، معدنوس. عندي غنضيف واحد معلقه ديال الثومه بودره كيف ما كتشوفوا. الا ما عندكمش الثومه بودره يمكن لكم تعوضوها بجوج ريوسه ديال الثومه محكوكين بحال غير انا عندي ثومه بودره، استعملت الثومه بودره حتى هي كتجي مزيانه ونفس المذاق ما بحال. بطبيعه الحال دايره شي شويه الملحه، غير شويه لان انا غاسلين الدجاج بالملحه والحامض مصيار والخل. يعني زدت هنايا معلقه ديال العطريه ديال الدجاج، راس معلقه ديال هذا ديال الابزار كيف ما قلت. هنايا راس معلقه ديال التحميره بابريكا، غير على ود اللون وصافي. كتعطي التحميره، كتعطي واحد اللون، كتحمر، كدير الدجاج واحد التحميره، كتجي فيه تحميره زوينه، كيجي فيه واحد اللون زوين. هنايا راس معلقه ديال الخرقوم بلدي. كنضيفو هذا معلقه ديال سكينجبير، حتى هي معلقه ديال سكينجبير. الدجاج عارفين كيبغي سكينجبير. صافي ونجمعوا هذا الخليط هذا، نديروه شي شويه بيدينا، ما نزيد واحد شي شويه ديال الماء باش يتجمع ليا داكشي. صافي كيف ما كتشوفوا غادي نرقد الدجاجه ديالي بعد ما قطعتها. قطعتها من السلسول ديال ظهرها، قطعتها من ظهرها. المهم الصدر كيبقى كامل، ماشي من الصدر، من الظهر. وغادي نشرملها مزيان بهاد التتبيله. هنا انا رقدتها ليله قبل، انا هادشي درتو ليله قبل، وغادي نبيتها ان شاء الله في الثلاجه حتى الغد ليه عاش غادي نديرها للغدا ان شاء الله. خليكم معايا تتبعوا المراحل. هنا كيف ما كتشوفوا انا خلط داكشي مزيان. هنا غادي نشرمل الدجاجه ديالي مزيان باش يدخل ليها العطريه. صافي ونغطي عليها، ندير لها بابي السلوفان وندخلها للثلاجه. كيف ما كتشوفوا انا هنا كنتكها بالموس غير على ود باش تدخل ليها ديك الاقامه. صافي كيف ما كتشوفوا راه
كنوجد معكم الدجاج، في نفس الوقت كنوجد شلاضة. هنا كنت سلقت الروز، سلقته مع شوية ديال الملحة. هنا غنديرو ينشف من الماء ديالو على خاطرو، ودرت هنايا شوية ديال الجلبانة غادي نديرها حتى هي تسلق، هي واحد شوية ديال الخيزو مقطع مربعات صغار، حتى هو غنضيف عليهم غير الماء وشي شوية ديال الملح ونسلقهم. راه هادشي كلشي كيعرفو. غادي نردهم يتسلقوا حتى هما، غادي نضيفهم في الشلاضة ديالنا. من بعد غادي ناخد الدجاج ديالي اللي شرملتو ليلة كاملة. دابا صافي غنديرو في هذا الصحن ديال اللي كيدخل الفران. غادي ندير قبل غادي ديجا قطعت شي شويه ديال البصله، غنفرشها البصله من التحت، وشي شويه ديال البطاطا، وديك شويه ديال ديك الشرموله اللي ديرها في الدجاج. غادي نتبل بها حتى البصله والبطاطا، كل حاجه بوحدها. غادي نسبق البصله هي الاولى، لان انا هي الاولى هي اللي غادي نفرشوها لتحت، غتجي هي اللي تجي في لتحت ديال المول ديالنا. والبطاطا غندير لها نفس الطريقه بحال هكا، غادي حتى هي غنتبلها بديك شويه ديال الشرموله وصافي. وغادي نحط الدجاج هانتوما معايا وندخلو ان شاء الله الفران. خليكم معايا. كما كتشوفوا راه الطريقه سهله، ما فيها لا تماره، في نفس الوقت راه كيجي زوين. من بعد ملي تبلت هنايا البطاطا والبصله، غنضيف معاهم حتى الدجاج من الفوق. غنضيفو الدجاج من الفوق وغادي نغطيه في الاول بالبابي كويسون، من بعد غندير بابي الومنيوم باش نحكموا عليهم مزيان، نغطيوهم مزيان باش كيبقاو هنا. راه ما كنضيفوا لا ما لا والو، راه الدجاج كيطلق، هو غيطلق داك الماء ديالو. هانتوما غتشوفوا معايا من بعد غتشوفوا الماء اللي غادي يخرج، غير داك الماء ديالو غطيف فيه البطاطا وغيطيف فيه الدجاج، وغادي يجي هو هذاك ما ناشف ما حتى شي حاجه. وصافي كيف ما كتشوفوا هنايا غادي ندخلو الفران. هنا غادي نسد عليه وغادي ندخلو الفران يطيب، على خاطر انا عندي الفران ديال الغاز كنشعل عليه من التحت ومن الفوق، لانه ديجا مغطي ما غادي تحرق ليا ما والو. كيرجع له غير داك الصهد ديال العافيه اللي هي اللي كيطيب فيها. عادي الفران كنخليه القياس بحال اللي كنطيبوا الخبز، حيت انا عندي ديال الغاز يعني ما شاداش ليه التوقيت، وهذا كنشعل عليه عادي بحال اللي كنطيب الخبز صافي. وكنخليه كياخدش بزاف، كياخد شي 30 دقيقه هكا ديال الطياب ديالو. ملي كنحلو عليه مره كنحلو عليه ونتكوه هكا بشي حاجه موس ولا هذا شي حاجه صافي، وكنخليوه يكمل الطياب ديالو. ملي كنلقاوه طاب كنعريو عليه وكنخليو العافيه غير من الفوق باش يتحمر لينا الدجاج، باش يتحمر الدجاج من الفوق. كما كتشوفوا هنايا الشلاضه ديالي. هنا شفتوا درت هنايا الروز، الجلبانه مسلوقه، خيزو، شويه ديال الطون، بواطه ديال الطون، شويه الزيت بلديه، شويه ديال الخل، درت شويه ديال الملحه غير شويه الابزار. هنا درت شويه ديال المايونيز كيخلي الروز وهذا حتى انا نديرو في المول بحال على شكل ديال الطورطه، باش كيجي مجموع، كيتجمع، كيشد، ما كيتشتتش ملي كتحيدي داك المول. وعاش حنا من المحبين ديال المايونيز. هنا التقديم ديالي انا درت لهم بحال هكا. نتوما ليكم كامل الحريه ديروا التقديم كيف ما بغيتوا، غير انا بغيت نبدل درتو هكا على شكل ديال طورطه. كيف ما شفتوا هنا فرشت ديجا شويه ديال الخس هنايا غادي، وكان معكوب المعلقه هكا باش يشد في راسو، باش يتجمع ملي نهزو داك المول ما يكون قابض في راسو. كيف ما كتشوفوا دابا شتي ملي هزيتو ما نزل ليا ما والو، حيت هبط معكتو شويه بالمعلقه صافي. وتزيين بسيط. هنايا طوماط سوغيز غادي نزوق بها، يعني ماشي شي حاجه
داكشي اللي موجود في الدار كنقضيو بيه حنا العيالات. معروف علينا نديبانيو اللي في الثلاجة، خاصنا نديبانيو بيه، ميمكنش خاصنا حتى نخرجو نتغداو ولا هذا عاش نديرو شي حاجة زوينة اللي عندنا نقضيو بيه. هنا راني درت الخيار حتى هو باش كيعطيه الشكل وحتى الخيار راه زوين، عاش كيعطي حتى هو شكل زوين في الشلاضة. صافي كيف ما شفتو راه هنا شويه ديال المعدنوس غير الزينه وصافي، هاد الديكوراسيون صافي. وها شليضه ديالنا واجده. هنايا الديسير والو، الديسير بسيط، قطعت هنا غير شويه ديال الديسير، غير قطعته وحطيته بواحد الطريقه زوينه اللي شافو يعجبو وصافي. اما راه ماشي شي حاجه، ماشي شي ديسير عادي، ديسير مقطع صافي باش رافقت به الغدا ديالي. هذا ما كان، هادشي اللي كاين. وهنايا بعد ما كان طاب الدجاج ديالي غندخلوه غير يزيد يتحمر من الفوق ديالو، يشرب واحد شويه ديك لاصوص اللي بقات صافي ونقدمو. وهنايا كنكونوا سالا الفيديو ديالنا، وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، وما تنساونيش من لي لايك ومن لي كومونتير الزوينين ديالكم، واكيد بارطاجيو الفيديو مع كاع الناس اللي كتعرفوهم، وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد. وهنا وصلنا النهايه ديال الفيديو، غنخليكم مع التقديم النهائي اللي درت الغديوه ديالنا، كنقول لكم مع السلامه، الفيديو جاي ان شاء الله.